إذا السلام عليكم متابعي قناة نص تي في. رانا لكم موضوع جديد. كنت متردد باش نديكم مواضيع كيما هذو، ما غير عندي بزاف مواضيع نحب نقدمهم لكم، مي تلمو عطاونا ان بروميي سترايك فلاش نتاعنا. شويه ايزيتيت بان نحط لكم مواضيع كيما هاك، مي سي با غاف، غادي نديرو ريسك ونبدلو كالكو بروسيدور بور فوار نشوفو راح يعطينا من بعد. بون الموضوع تاع اليوم راح موجه بزاف بخصوص اللي عندهم ان ماك، كوك سوا ماك كور دو ديو ولا اي ماك ولا ماك بوك اير ولا ماك بوك برو ولا ماك بوك نورمال. بون هذا الموضوع ليكم. حبيت نكلمكم على لوتيل اللي هي ماك كلين 3. بون ماك كلين 3 هذه على بالي بلي كاين بزاف راهم يشوفوا في الفيديو، خصوصا عندي متابعين ماشي غير عرب، عندي دي زيترونجي، مي راح نديكم اي بتيت بريزونطاسيون اي بان تحسوا على ما كلين اي ابري اون فيرا. بون اولا خوتي راح نتكلموا شويه على لو ماك كلين 3. بون كاين شحال من ماكلين دوبي سا سورتي هذا 3 جينيراسيون ولا لا فيرسيون 3 ماكلين اللي بلو ديفلوبي بزاف وشابه. انا قبل كنت عاطيها اهميه، مي اون فوا تيشارجيتها بارازار بالصدفه، تيشارجيتها حبيت نسيها، كان عندي ان بروغرام ما حبش يتانستالا بلوتو اون ابليكاسيون تيشارجيتها انستاليتها ما حبش تيزانستالا. انا قعدت نحوس على لي بروغرام اونتي فيروس تو، طحت في ماكلين ولا كلين ماي ماك 3. هذا بليتو القدم صاير ماهوش كاينين، هذا لو 3 يطلع اللي عنده فيرسيون مدي سويت وطلع راح تقد انستالي هذا كلين ماي ماك وتستعملوا كما راكم تشوفوا. كلين ماي ماك السعر تاعو يبدا من 39.95 دولار. ما تقلقوش روحكم، راح نقول كيفاش تيليشارجو وتانستالو غراتويتمون، ما تقلقوش روحكم، راح نتكلموا عربيه بليتو باش ما يفهموناش الناس. بون اولا واش راح نديرو، راح نحتاجو الفيشي باه يكون فهمكم ما راهوش كبير بزاف، راكم تشوفوا السعر تاعو شحال يوصل ان فوا تحب تانستاليه في 5 اللي عندهم شركه، ولا تحب تانستاليه في 5 تاع ايمار اهو 90 دولار. عندكم قبل كان يدير 200 قريب 200 دولار في 5 تاع لي بي سي. الو دروك غادي نقول لك كيفاش راح تثبتو مجانا. بون المهم هذه لا باج اوفيسيال تاعهم، هذا كلين ماي ماك الاول ولا كلين ماي بي سي، هذا لا فيرسيون بور بي سي. هذا نشوف فيها على بالي بلي كانت اكزيستي في البي سي اللي عندهم ويندوز. راح نشوفوا من بعد تيتو كيفاش نانستالوها في الويندوز. بون هذو لي بروغرام تاعهم مشهورين طبعا، عندهم بروغرام دوت بروغرام سكان، هذا فاني التطبيق تاعهم ولا برنامج تاعهم. بون واش راح نحتاجو اليوم في الموضوع تاعنا؟ نحتاجو يو تورنت. اللي ما يعرفش تيشارجو ما عليه يكتب يو في البار دو ريشيرش يو تورنت. ما حبيتش باش تتعب صاحبي عزجان، نعرفك بلي عزجان، روح في لا ديسكريبسيون تحت كليكي راح توجهك لهذه لاباج تيليشارجي غراتويتوم بور ماك. بون كملنا مع هذا كيفاش راح نتيليشارجو. بون خوتي باش ما نعطيوش لي الاخرين ولا من عارفين لاتونسيون بزاف، راح نحط لكم ليان من تحت. مي هذا لو ليان ما راحش يكون كامل بيسكو لي روبو تاع يوتيوب وتاع جوجل يديتيكتو هذا لو سيت كوم ان سبام. لا دانيير فوا حطيته في لاشين تاعي ديتيكتاه كوم ان سبام. مام فيسبوك وي فوا تكوبي هذا لو ليان كنت كوبيه كوم ان سبام راح يديتيكتي كوم ان سبام. راح نعطيكم عفوا على الديسكريبسيون هنايا واش راح تكتب عليه. بون راح نعطيكم مثال كما قلت لكم. فوالا هذيك هي لو لين راح نكولو هنايا، هذا هو لو لين نديرو بوبليي كما راكم تشوفوا. vous ne pouvez pas publier ce contenu car il contient un lien bloqué. بون هذا لو لين، هذا لين ربحي مي ماشي تاعي،
جبت لكم لو سيت اللي راح حط البروغرام باش نتيليشارجيه. انا نقدر نتيليشارجيه ونستاليه اللي نفوت على هذا اللين. الوغ انا ما بغيتش نحط لكم تروح لو سيت وتيليشارجي لو بروغرام ايتو، عطيتكم ديريكت لو لين واجد. ماشي تاعي لو لين، ماشي هذا لو لين ربحي، سي بور سا يديتيكتي الروبو يكوبي، خاطش ما عندهمش ما عندوش اتفاقيه مع يوتيوب. هذا لو لين هما يعرفوا غير سوال داكم عارفين، يديروا اتفاقيه يسمح لك تفوت ولا تمر لهذاك لو لين. بون خوتي غادي تودو تحت في لا ديسكريبسيون، غادي تلقوا اون مونسيون، غادي تلقوا هذه الكتبه فيد مي تو سامبلومون، تبدا منا حتى لهنا. نتوما واش راح ديروا؟ غادي تكوبيو هذا اي بي نجو هنايا نكتبو http hop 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 les deux points, attention نديرو les deux points et puis نديرو لي تيري ماشي لي العوج اللي يشوفوا من جهه اليمنى، اي من بعد نديرو كولي. فوالا طحنا كولي، نكليكو على اوكي كيتي. فوالا راح يدينا ديريكت لو لين. نستنو هنا هذا لي سكوند اي بي، نكليكو على سكيب ديسادد اوكي. كما راكم تشوفوا راح يبدا التحميل تاعو هنايا ماغريت. كما راكم تشوفوا التحميل تاعو راهو يبدا هنايا. بون اين فوا خوتي انا ديجاني حملته، اين فوا تيليشارجو وتانستالو ايتو بون ديزابيه. البرنامج غراتوي، برنامج مجاني ديجا كراكيتو، مع ليك غير تانستاليه وتبدا في الاستعمال تاعو. حبيت نقول لكم حاجه، انا ديجا تيليشارجيتو انستاليتو. بون ها هي لو لين، هذا هو. بون هذا هو اللوجيسيال ديجا انا انستاليتو، راني في تقريبا 15 يوم تيليشارجيت لو بروغرام. دروك عندي واحد الساعه ولا كنت نيطواي في البيسي تاعي. عندنا نطواياج انتيليجون. نطواياج انتيليجون انا ديجا نيطوايت، قلع لي 7 جيجا فيرغيل 85 نيطواي. votre disque de démarrage dispose maintenant de bon ايماجيني 7 اليوم كان 7 جيجا كانت فيه. نقول لكم واش كان ملي انستاليتو للان عندكم شعاره من نيطوايي الديسك ديور تاعي 44 جيجا فيرغيل قريب 45. نقول 45 جيجا، ايماجيني 45 جيجا قد تحط فيها دي بروغرام تاعك صوالحك اي حاجه. ايماجي بون ما هاش هذا، ما نستهنوش بهذا لو نومبر. راكم تشوفوا 40 جيجا قلح عليه. هذو قاعد يكاش وكاين صوالح توصي يعاودو وتكون تيليشارجي، كاين صوالح يقعدوا في البيسي تاعك، كاين دي زابليكاسيون ولا دي لوجيسيال تانستاليهم بعد تعاود ديزانستاليهم غادي يقعدوا هذوك لو كاش تاعهم في الديسك تاعك تا ما تشوفوش، مي هو يقعد. هذا اللوجيسيال راح يقراها لك تري افيكاس، ننصحكم بيه خوتي. اون بليس دو سا راح يقول لك لو ديسك دور تاعك واش فيه هنايا. يفوا تدخل هنايا تشوف طابلو البور تاعك، عندك اوتر ابليكاسيون، لي فيديو تاعك بالصفار، عندك دي زيماج بالموف، وهذا الباقي هو لو فيد تاعك. هنايا تحت عندنا لي رام عندي 8 جيجا. هنا كونيكتي كيما راكم تشوفوا لي كولور بلو ان بو كلير ولا فونسي، اكتيف اناكتيف هذه هي، وكومبريسي هذه هي، وهذه راها ليبر. بون الا كان عندي 1 جيجا فيرغول 26 ليبر قد تليبريها منها. نشوفوا واش راح تعطينا. هنا راح يليميني كاع اللوجيسيال اللي راهم يخدموا في الخفاء ولا لي زابليكاسيون اللي ما نحتاجوهمش. فوالا شحال ربحت 4 جيجا، لا موتي 4 جيجا راني نخدم بها هنايا، و4 جيجا حابسه. بون الا كنت تخدم في البيسي ماشي سو سيكتور، انا نخدم سو سيكتور، تكون تخدم به. ايماجيني كاين 4 جيجا كانت كونسومي في لا باتري تاعك في والو في الباطن. ايماجيني هنا كنا نخدموا لوبيراسيون هادي، شو لوبيراسيون دروك راها 31% مو بروسيسور تاعي راهو 29%. هذا لو بروسيسور وهذا
الحركه تاعو، العمل تاع البروسيسور تاعي. فوالا عندك هنا ان طو تاعو، عندك لا باتري مشارجي ولا لا. نقول اللوجيسيال عندنا لو سيستم، هذا هو لو سيستم تاعنا. وكومونسي راح نلونسيكم بتيت، راح نقدم لكم برنامج. عندنا هنايا ديزانستالاتور. اون فوا تكون انستالي اون ابليكاسيون ولا حبيت ديزانستالي ان بروغرام راكم انستاليه، راح يديزانستالي بوحنا. كي اون فوا ديزانستالي ان بروغرام راح تكليكي هنا. باغ اكزومبل راه حبينا نديزانستالو هذا اكس كود. اون فوا تكليكي على اكس كود راح يديزانستالي فقط 4.8 ميجا. تشوفوا غير هادي راح يديزانستاليها لك. بون عندك ايكون دوك ايتو واحد صوالح يظهروا لك من بعد هنايا، مي شو ما تشوفهمش نتايا. مي راح هذا البروغرام راح يديزانستالي لك كل شيء. عندنا لو مانتونونس، عندك ان مشكل ولا هذا اللوجيسيال راح يدير لك ان بتي مانتونونس كونفيدونسياليتي. ما على باليش فوتر هيستوريك. بون الا كان عندك هيستوريك في النافيغاتور تاعك راح يسوبريميه باه ما يبقاش اي واحد اخر يدخل للهيستوريك تاعك ويفيريفي موراك. عندك اكستنسيون سوبريم او ديزاكتيف ويدجت بلوغان دابليكاسيون فيناتر بريفيرونس. بون صوالح يكونوا يخدموا قادر يحبسهم لك افوار لي. وهنا حاب نديزانستالي ولا نشوف لي زيكستنسيون تاعي لي زابليكاسيون اللي ما انستاليهم نقدر نيزاكتيفهم هنا. ديستركتور عندك ان لوجيسيال ولا برودوي efface rapidement n'importe quel fichier ou dossier inutile sans laisser de traces. alors une fois تخدم به ولا ديزانستالي ولا ديستركتي اي حاجه ما راحش قد ترجعها بيسكو ديفينيتيف غادي يمسحها لك. اي واحد موراك ما راحش راح يجيبها. نديكم بتي ديمونستراسيون. راح نديرو اناليز. فوالا عندنا اناليز هنا يدير لك اناليز تاع السيستم تاعك كاع اون جينيرال. انا باين نهضر بزاف. بون فوالا ملي بديت الخدمه دروك فوالا اناليز دو السيستم ديجا راه صاب 453 ميجا اوكتي ما تصلح لوالو في لو سيستم تاعي. راه اون فوا نكملو راح يديزانستاليها ويحطها في الكورباي. ننصحكم تانستالو هذا اللوجيسيال نهار كاع راك تخدم. اون فوا في الليل تبغي تبلع لو بورطابل تاعك ولا تطفي الميكرو تاعك بيسي دو بيرو ولا اي حاجه، تلونسي لو بروغرام يدير لك اون بتيت ريشيرش يقلع كاع هذوك الصوالح الضارين اللي انستاليتهم كاع النهار واللي قعدوا في البيسي تاعك وثقلوه لك، يديزانستاليهم يريباري لك لو ديسك طفي البيسي تاعك نورمال عادي. بون غادو تشعلو تصيبو فريش، تلقى لي رام ليبيري ديسك دور فيه البلاص وما فيش كاش تاع البارح. مام الا كانوا فيه دي فيروس ولا صوالح ضارين مالفيون راح يسوبريمي لكم. بون كيما راكم تشوفوا 485 ميجا صابها لي الديسك تاعي. هنايا درت لو سيستم دو بريفيرونس اللي يبغي يحوس ولا اللي يبغي سوبريمي صوالحو يدير نيطواج انتيليجون اللي بلو افيكاس. ماحش يشوف لك ديجا في لو سيستم تاعك. فوالا نديرو نيطواي. بون هنا يقول لك vous devez fermer déjà صاب 103.6 ميجا اوكتي هذو تاع الكاش وتاع لي ريشيرش تاعك في الكروم وهذو الا ما بلحتهمش. هذه 103 ما راحش تسوبريما. الوغ دو بريفيرونس دير لهم كيتي ولا ديرو تو فيرمي. ما حبيش فوالا كيما تشوفوا شحال نقصت. ما حبيش تخرجهم. شوفوا شحال نقصت. ما حبيش تسوبريميهم. ما عليك تكليكي انيوري لي زيليمون ليي وتكمل لوبيراسيون. هادي تو فيرمي. فوالا اريتي. فوالا ما شاء الله ها هما شكل عليه دروك. وانا ننصحكم ديروا نيطواياج رابيد بلي افيكاس. اون فوا لي فيناتر تالي بلحتهم راح يرجعوا وحدهم ينحلوا بلي زونغلي تاعهم كيما كنت مخليهم راح يعاود يحلهم لك اللوجيسيال سون بروبليم. الوغ كان هذا الموضوع تاعنا. نتمنى نكون فدناكم ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في موضوع جديد. ما تنسوش ديروا لنا انتجام بارطاجيو لي فيديو تاعنا ومرحبا بكم في لاشين تاعنا لي زابوني جدد. تهلاو في روحكم.